يقبروني ان شاء الله، بدي فور هالحليبات واعمل لي شوية رز بحليب لهالولاد. طيب مرت عمي. يا امل، قميصي إلها جمعة مفتوقة وما كنت تعرفي تقطبيها. طيب بعد شوي بقطب لك اياها. شو هيدا ولو؟ ما بقى عندي لا قميص ولا بنطلون مثل الخلق. تكرم، بكره بس يجي بياع على الضيعة بشتري لك قميص وبنطلون. اعطيني الثاني. يا امل يا بنتي، لشو عم توعديه؟ منين معكي مصاري؟ ومنين بدك تشتري له؟ انت ما تتدخلي بيني وبين مرتي، ريحي حالك. ما توعدي بشي يا بنتي، إذا معك قرشين خبيهم لأيامك السوداء، لأولادك بدهم ياكلوا. ما تخافي انت على اولادي، عم بشتغل بالمقلع وعم ياكلوا. يا حبيب روق، شو قالت امك؟ شو كفرت؟ كلمة وحكيتها. عفاكي، انت دايما دافعي عنا، وانا دايما المذنب والغلطان، وحضرتكم مظلومين، ومين الظلمكم؟ انا. ما في لزوم لكل هالحكي، هي بدها كرمالك. حلو عني يا. لوين لابس ومستعجل؟ ما بقى تسأليني لا لوين ولا لعند مين، خلص قرفت هالسؤالات وهالحياة. الله يصبرك يا روح. شو بدك تاكل؟ بدك اثنين؟ قومي يا ليلى، قومي تنفوت ننام. ما بدي. قومي، صارت الساعة 9. قومي فوتي مع أمك. بدي أسهر معك. قومي فوتي مع أمك. هاي مش ماما. لا يا بنتي لا، أمينة هي مثل أمي. سمعت بدايتك إنه أنا مش أمها؟ يا ديعان تربيتي فيكي. قوم تفضل نيمها حضرتك. لا يا حياتي لا، مش هيك بيحكوا ولا ماما أمينة؟ هاي مش ماما، هاي أمينة وبس. لا، ما هي أمينة كثير بتحبك وكثير بتضحي كرمالك. يلا حياتي يلا قومي فوتي نامي معها. ما بدي، بدي نام حدك، بدي أسهر معك. اوف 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 اوف. تعرف يا داغر، اسم الله شو صوتك حلو. وعم بيقولوا بضيعة كرم فتحة جايبين نصب كرز وعم ينصبوه محل التفاح. قال شو الكرز اغلى وموسمه احسن بكتير. انا من جهتي مش قادر انصب شيء هلا. خاي لا عندي رزق ولا بحب انصب. لك يا حبيب، انت هالارض اللي نقبتها ليه ما بتنصبها كرز؟ انت عارف عم بيقولوا الكرز بيحمل منيح وبعدين احسن من التفاح، التفاح خزع. انا من جهتي صاير عم فكر جد بالهجرة والسفر، قرفت من هالضيعة ومن هالحياة كلها. يا رؤيا حبيب، رؤيا ابني، بكره بتفرج. منين بدها تفرج؟ لو بدها تشتي غيمت. يا زلمة الفرج بده يطل. ما بدك نفس تستقبله اذا طل؟ صرت قرفان من حالي ومن كل شيء حوالي. رؤيا حبيب، عم بيقولوا وزارة الزراعة عم بتشجع التعاونيات الزراعية وبدها توزع أسمدة على كل المزارعين. يا مختار قد ايه قلنا بنسمع بهالخبرية؟ من أنا وصغير بسمع فيها، وخصوصي لما تقرب الانتخابات النيابية بيصيروا النواب يحكوا والشعب المسكين يسمع ويصدق. الكهرباء والطريق قد ايه ضلوا يوعدونا فيها، لبالاخر طلعوا لنا روحنا قبل ما وصلوها على الضيعة. قوم يا حبيب، دياب عم يتحداك بالكباش، بعدك قبضاي؟ شو؟ كيف؟ تفضل. مين هو عم يتحدى دياب؟ دياب ولا يلا انا مع دياب. دياب يلا يا حبيب. مين لعب لك بعقلك طابرنا؟ يلا فرجينا يلا شو حبيب. دياب في شماتة يا دياب. يلا حبيب، يلا يا حبيب، شد يا دياب. دياب شد يا دياب. ما تنسى يا دياب انه الشغل بالصخور احسن رياضة، وانا قبل الشغل بالصخور كل عمري فتفت صخور بايدي. لك ايوه صحيح. يلا بسيطة بسيطة، تعيش وتاكل غيرها. حلوة صحتين. عم فكر شو رأيك نروح أنا وياكي عند رستم أفندي ونحل هالمشكل؟ دخيلك مرت عمي، لا بدي شوفه ولا بدي روح على بيته. يا بنتي نحن بعدنا مديونين إله، والمثل بيقول الإيد اللي ما فيك ليا بوسة ودعي عليها بالكسر. الله يخليكي، لا بدي بوسة ولا بدي ادعي عليها بالكسر، إن شاء الله بتتكسر منها لحالها. هيدا رستم ملعون ما بينام عضايم، أنا بعرفه. شو بده يعمل؟ يا بنتي ما تقولي هيك، هودي اللي بيتعاطوا بالسياسة بيسمعوا منه. يا مرت عمي حاجة تكبروا القصة زيادة عن اللزوم، شغلة وصارت نسوها، هو كمان بينساها، مش ضروري نروح نفوقوا عليها. يا دلي عليكن انتو هالجيل كيف بتهونوا المسائل. هيدا رستم عظمه ازرق وخايفة يعمل له شي لجوزي. أنا ما بحب أتداخل بقضايا ورستم، من الأول ما بيعجبني وبعني لهلأ على رأيي. روحي أنت بركي بيسمع منك أكتر وبيستحي من مرة كبيرة. قولك بروح وحدي؟ روحي، شو رح ياكلك؟ طيب خليني اروح. بطريقك بعتيلي البنت من برا، خليني اقطر لها عيونها. طيب. تعال شوف يا فادي. بدي شوف. قتلتها بالنقايفة. شو هي؟ هيدي الحية. يا شو كذاب. ها شوف. شو خبزوك شو حشو، شو بدك فيه؟ تعال نروح نفرجيه لأمي. طيب يلا، طيب خلصنا. يلا يلا هالقد بدها، يلا قوم. يلا مشي، يلا قوم. شو بيك؟ يلا. أمي أمي وينك؟ أمي أمي. شو بك يا وسيم؟ ليش عم تصرخ؟ مش شايفني عم حضر الأكل؟ ما في لزوم تطبخي، جايب لك معي أكلة طيبة. وشو هي هالأكلة؟ هيدي. الله يقصف عمرك يا وسيم. ما تخافي، هيدا حية ميتة قتلتها حد النهر. روح من هون، روح من هون، هلا فرجيكم ولاد زهران. روح من هون ولا. واقف واقف، دا روح جيب الحية، نسيتها جوا. شو بك يا مسطول؟ شو نسيت انه وحدة مخبيينها تحت الشجرة؟ مش نروح نجيبها. حياتي ما تبكي، ما تخافي، هي حية ميتة. خيك أزعر بده يخوفك حياتي. بيكفي بقى، مش تروح عند عمي عبد الله، صار وقت الدرس. أنا ما بدي أروح. بلا، أحسن ما خلي أمي تضربك. تضربني؟ إيه ماشي، أحسن ما هلا أنا أضربك. ضربت أشوف تسترجي. حقني. حيا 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 حيا. خوفناهم جوانا، خوفناهم جوانا، خوفناهم جوانا، جوانا خافوا خافوا.